شلونكم حبايبي؟ شخباركم؟ مثل ما تشوفون التعليق هذا، فراح نسوي هذا التحدي. راح نلعب لعبة حجر ورق مقص، واللي يخسر راح يكون مثل الحصان والثاني يركبه. فهذا الفيديو لكم. راح نسويها ثلاث مرات، ورق حجر مقص، ونعيدها على دورتين. فخلينا نشوف منو راح يصير الحصان ومنو يركب الحصان او الحمار. واحد، One, اثنين، two, ثلاثة. three. هاي نقطة، بعد عندنا نقطتين، خلينا نشوف. Okay. يلا. One، واحد، two، اثنين، three. ثلاثة. هاي اثنين هي، يعني هو انا ربحت اعتبر اكيد. يلا، انت راح تصير فرس وانا راح اركب الفرس. لوسي، يلا يلا، الحصان، يلا. Hey! امشي. Oh my God. إيه. You're so fat. ما قدرت حتى ثانيتين. Oh my God, you're so fat. كسرت ظهري. هاي مو انا السبب، انتوا السبب، انتوا ردتوا هذا شو اسمه التحدي. It's too hard for يلا. me. محاولة ثانية. Okay. اسف baby، صدق. Bad guy. هم قالوا لي هيك، مو اني. You do. You're sleeping in my bed. Okay. يلا، واحد، One، اثنين، two، ثلاثة. three. Okay. واحد، One، اثنين، two، three. ثلاثة. Oh, I play. يلا. Okay. واحد، One، اثنين، two، three. ثلاثة. Okay, I No, play. no. I play. I play. It's the same. It's No, I play. I play. لا I لا لا. Okay. يلا، بعد Okay. نعيدها. One, two, three. Oh my God. Oh my God. Yeah, baby. Mwah. Oh my God, I'm so happy. Today it's very good day for me. لا، خلينا نبطل، خلينا نوقف. خلاص. استوعبنا one. باي. استوعبنا one. Okay, let's go. Let's go. No, you're sleeping. Okay, let's go. You ready? Let's Let's wait. go. More, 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 ركبي. more, more. ركبي، ليش هيك تحكي؟ Okay. Oh my God، تصدق؟ تعال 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 تعال، اقعد هنا. Wait. These. No. This one also. زين. Oh my God. You're so funny. This supposed stop? No. You got this moment in the video? No, I don't cut anything. Why you don't cut? Okay. Yeah. I يلا. die. Oh, غصب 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 غصب. Go غصب. ahead. غصب. Go ahead. غصب. Fuck you, غصب. bitch. غصب غصب. Fuck you, bitch. Wait, wait. غصب. شوفوا ركبي قامت توجعني بسببكم. تعال. Stop. المهم، سوينا لكم التحدي، وبعد لا تعطونا هيك تحدي. اعطونا تحدي. He's here. اعطونا تحديات سهله، عرفتوا؟ Bye guys. See you next video. مع السلامه، نشوفكم فيديو ثاني.